لسن ملكات أو بنات ملوك، بل نساء عاديات، لكن عشقن رجالا غير عاديين، أو شهرتهن أجسادهن أو تعريهن أو جمالهن، فصارت كل واحدة منهن ذات شهرة عالمية، ولهن جماهير كبيرة تتابعهن، ونساء العالم تحاول تقليدهن والتشبه بهن. إليكم سر باقة من أشهر النساء حول العالم. إلينا كابايفا، الحسناء التي فتنت بوتين. ولدت إلينا كابايفا عام 1983 في أوزباكستان، والتي كانت جزءا من الاتحاد السوفيتي، وقد نشأت في عائلة رياضية، فوالدتها لاعبة كرة سلة روسية مشهورة هي ليبوف كابايفا، ووالدها مارت كاباييف اللاعب في فريق باختاكور الروسي لكرة القدم. واختارت السير على خطى والديها، فدخلت عالم الرياضة لكن من باب مختلف، إذ احترفت الجمباز منذ طفولتها، وهي ما تزال في الرابعة من عمرها آنذاك. وحين بلغت 12 اصطحبتها والدتها إلى موسكو لتتابع تدريباتها مع مدربين محترفين، وبالفعل فازت بلقب بطولة أوروبا في الجمباز ل4 مرات، ودخلت موسوعة جينيس كلاعبة الجمباز الوحيدة التي تحصل على هذا اللقب، ولم تكن قد تجاوزت 15 من عمرها حينها. وتقول المصادر إن هذه الشابة أحدثت ثورة حقا في رياضة الجمباز الإيقاعي بأوروبا، لكنها اختارت ترك هذا المجال وتوجهت منه إلى عالم السينما، حيث لعبت دور النينجا في الفيلم الياباني ريد شادو، كما اختيرت كوجه إعلاني في الكثير من الإعلانات التجارية. كذلك شاركت إلينا في البرنامج الأسبوعي سبورت إمبر على القناة الروسية السابعة. جددت شباب بوتين. منذ طفولتها كان لإلينا نشاطها السياسي، حيث بدأ اسمها يظهر كناشطة سياسية عام 2001، وكانت آنذاك قد أتمت للتو عامها 18، ثم أصبحت عضوا بارزا في المجلس الأعلى لحزب روسيا. بعدها بعامين أصبحت الرياضية السابقة عضوا في الغرفة العامة للاتحاد الروسي القائم على دعم الأعمال الخيرية والصدقة والعمل التطوعي، لتكون الخطوة الأبرز في حياتها السياسية بدخولها مجلس الدوما في اجتماعه الخامس. وعام 2007 تم انتخابها نائبة في البرلمان عن حزب روسيا الموحدة. كانت امرأة بإرادة جامحة لا يوقفها شيء ولا تضيع وقتها أبدا، ربما هذا ما جعلها تفتن رجلا يصعب أن يعجب بأحد بسهولة. وفتحت عنوان فضيحة من العيار الثقيل بدأت أخبارها تنتشر عام 2008 عن علاقة هذه الشابة الناجحة بالقيصر الروسي فلاديمير بوتين. فما هي تفاصيل هذه العلاقة؟ عام 2008 وتحديدا في شهر أبريل، نشرت صحيفة مراسل موسكو مقالا عن حفل زفاف أسطوري سيجمع إلينا وفلاديمير بوتين، لينتشر الخبر كالنار في الهشيم في روسيا وأوروبا كلها. وترافق الخبر مع فضائح مدوية طالت الحبيبين كادت تؤدي لإغلاق الصحيفة بعد تكذيب من مكتب بوتين لكل ما جاء في الخبر. لكن يستحيل أن يظهر دخان بدون نار، خاصة أن الدخان بدأ يحيط كثيرا بالرئيس وعشيقته. وكانت الصدمة المدوية لروسيا كلها حين أعلن الكرملين فجأة في منتصف عام 2013 خبر طلاق فلاديمير بوتين وزوجته ليودميلا بعد زواج دام 30 عاما. وأرجعت الصحافة سبب الطلاق إلى العلاقة الغرامية التي باتت مكشوفة للجميع بين الرئيس ولاعبة الجمباز التي تصغره ب30 عاما. ومع نهاية عام 2013 تطورت الشائعات إلى أن العشيقان تزوجا بشكل سري في دير إيفرسكي في فالداي. ومرة أخرى نفى المكتب الصحفي الرئاسي هذا الخبر. أولاد غير شرعيين. سنوات طويلة لم تهدأ الأخبار والشائعات حول الثنائي،
والتي عمت الصحف ومواقع الإنترنت. وقد وصلت الفضائح التي طالت القيصر والحسناء إلى درجة أن قيل إن إلينا أنجبت لبوتين وريثا غير شرعيا، وذلك بعد ظهورها في صورة مع طفل قالت هي فيما بعد أنه ابن أخيها. ومع انتشار الشائعات والأخبار رد بوتين شخصيا في مؤتمر صحفي في إيطاليا قائلا: هناك حياة خاصة لا يسمح لأحد بالتدخل فيها. وبعد ظهور تقارير تشير إلى أن إلينا أنجبت توأما لبوتين، اضطرت للخروج برد هو الأول لها بعد سنوات، إذ كتبت على صفحتها الشخصية: عندما أصبح أما وهو ما لم يحدث بعد سأكتب عنه بالتأكيد. على كل حال، شكرا لكل من هنأني وقلق علي. كان ذلك عام 2019 بعد انتشار أخبار عن إنجاب إلينا لتوأمين في مستشفى موسكو، وقد اختفت العشيقة المثيرة بعد ذلك لأكثر من عامين، لتظهر فجأة عام 2021 بعد كثرة الأخبار التي تتحدث عن اختفائها وانقطاع وسائل الاتصال بها ومطالبة الروسيين بمعرفة مصيرها. لم تتوقف الفضائح التي طالت إلينا عن علاقتها بالرجل الأهم في روسيا وربما أوروبا كلها اليوم، بل طالتها فضائح مالية بعد أن كشفت ملفات الضرائب حول المسؤولين البارزين في روسيا أن إلينا تتقاضى راتبا ضخما يصل إلى 785 مليون روبل روسي، أي 7,700,000 دولار أمريكي، وهو ما يعادل 7 أضعاف راتب المسؤولين الكبار في روسيا. كذلك فإن إلينا تترأس اليوم مجموعة إعلامية تابعة للكريملين، والتي تعد الإمبراطورية التلفزيونية والإذاعية والصحفية الأهم في روسيا. وقد أثيرت تساؤلات كثيرة من معارضين روس حول السر الذي يجعل هذه الشابة تصل لما وصلت إليه في روسيا رغم صغر سنها وقلة خبرتها، وأرجع ذلك فقط إلى دعم القيصر الروسي لها، والذي عرف دائما بالتكتم عن أخباره الشخصية، خاصة علاقاته الغرامية، إذ أن لديه ابنتين شابتين غير شرعيتين أيضا، لكنه يتجنب الحديث عنهما ويخفي شخصيتهما ببطاقات هوية مزورة. جورجينا رودريغيز، عشيقة رونالدو المحظوظة. ولدت جورجينا رودريغيز في 27 من يناير من عام 1994 في مدينة خاكا الإسبانية لأب أرجنتيني عمل كلاعب كرة قدم محلي ومهرب للكوكايين الخام، ليتم القبض عليه ويسجن لمدة 10 سنوات، وبعد الإفراج عنه عاود كرته وحكم ل2 بتهمة تهريب الممنوعات. عملت جورجينا في فترة مراهقتها كنادلة في أحد مطاعم مدينتها لكسب قوت عيشها، كما عملت أيضا كمربية للأطفال. بعدها انتقلت جورجينا ووالدتها الإسبانية إلى لندن، وتعلمت رقص الباليه هناك ودرست اللغة الإنجليزية. لاحقا انضمت إلى ماركة المشاهير غوتشي وعملت كمساعدة مبيعات فيها، لتبدأ من هنا لعبة الحظ مع جورجينا وتفوز بها بفارق أهداف كثيرة مع الدون. عندما يضحك لك القدر. في منتصف عام 2016 التقى رونالدو كريستيانو بالجميلة الإسبانية أثناء عملها في غوتشي، لتلقي جورجينا بشباكها نحو النجم البرتغالي. بعدها بفترة التقيا ثانية في إحدى حفلات الماركة، وكانت هذه المرة هي الحاسمة، وحتما قالت في داخلها: سأحاول بكل ما أوتيت من سحر وفتنة لأجذبه. وبالفعل لقد شبكت سنارة جورجينا، وكان الحب من النظرة الأولى على حد وصفهما. بقيت علاقتهما سرا حتى أواخر عام 2016، حيث رصدتهما كاميرات الصحافة معا، وما هي إلا فترة قصيرة حتى اصطحبها الدون لإحدى حفلات الفيفا، معلنا بشكل رسمي عن علاقته بجورجينا رودريغيز. كنة مطيعة وأم جيدة وحبيبة جميلة، ماذا يريد الدون أكثر من ذلك؟ منذ بداية علاقة الثنائي انتقلت جورجينا للعيش مع رونالدو في منزله وقضاء أغلب وقتها معه وأولاده،
فحرصت على إنشاء علاقة جيدة مع ابنه كريستيانو جونيور، بالإضافة لاهتمامها بطفليه ماثيو وإيفا اللذان أنجبا من أم بديلة. في ذات الفترة عام 2017 وأثناء انتظارهما للتوأمين، حملت جورجينا بطفلتهما ألانا مارتينا لتكرس حياتها ما بين توفير الراحة للدون وتربية أولاده الأربعة. فيما تبين للجميع العلاقة الجيدة بين والدة كريستيانو وجورجينا، وعرفت الأخيرة كسب قلبها، ما جعل مدى استمرارية علاقتها مع الدون أطول أمداً وأكثر جدية من كل المرات السابقة. وكما تناقلت الصحافة أن سبب انفصاله عن حبيبته الروسية إيرينا شايك هي والدته، فيما العكس مع جورجينا. فيما قال رونالدو في إحدى المرات أثناء سؤاله ما إن سيتزوج هو وجورجينا لاحقاً، فقال: من المؤكد أن يحدث ذلك، فأنا أحبها وهذا حلم أمي أيضاً. وإضافة إلى كسب رضا الوالدة، فإن الصور الجريئة للثنائي وقضاء الوقت معاً توضح لنا قوة العلاقة الرومانسية بينهما. كما تسعى جورجينا حسب كلامها لتوفير كل سبل الراحة في المنزل للدون، وأن كل ما عليه أن يقوم به هو الاسترخاء والراحة. كما أضافت أنها تحب أن تطهو له بيدها بدلا من الشيف. وفي المقابل فإن أشهر لاعبي كرة القدم كريستيانو رونالدو لا يفوت فرصة لجعل جورجينا سعيدة، فقد قدم لها خاتم خطوبة قدر ثمنه ب615 ألف جنيه استرليني، ما جعله أغلى خاتم يقدمه لاعب كرة قدم على الإطلاق، بالإضافة للشهرة الواسعة التي منحها إياها الدون. فلمع نجم جورجينا بعد علاقتهما، والتحقت بأشهر عروض الأزياء العالمية، واكتسبت ملايين المتابعين على مواقع التواصل. كما تسعى رودريغيز إلى نشر صورها مع الدون وأولاده وإظهار كل الأوقات السعيدة للعامة. وفي الفترة الأخيرة تعمل جورجينا على تصوير برنامج واقعي مع الشبكة العالمية نتفليكس، وينتظر عرضه في قادم الأيام. من يقلد من؟ ضجت وسائل التواصل الاجتماعي بالحديث عن جورجينا رودريغيز والنجمة المصرية ياسمين صبري، وقارن البعض بين صورهما والتشابه الكبير في الملابس والحقائب وتسريحات الشعر، بل وحتى وضعيات التقاط الصور. فيما اتهم الغالبية صبري بتقليد رودريغيز، وأضاف البعض أن السبب هو الحب القديم لأبو هشيمة، والمقصود هنا كاتيا إيفيرو شقيقة كريستيانو، التي كانت تجمعها قصة حب مع أحمد أبو هشيمة وعلاقة وطيدة مع عائلة كريستيانو. فهل حقا هذا هو السبب؟ رغم الشهرة الواسعة والحياة المترفة، فإن جورجينا ورونالدو لم يتزوجا بعد، وتبقى رودريغيز في انتظار تلك اللحظة. جيجي حديد ملكة الموضة بامتياز. من فلسطين إلى سوريا، حيث ينتقل آل حديد قبل أن يختاروا وجهتهم النهائية في أمريكا، وفيها ولدت جيجي حديد. وعندما أصبح عمرها 2 فقط، وبينما كان أحدنا في هذا العمر يتعلم المشي، دخلت حديد عالم الأزياء لتمشي على خطى والدتها عارضة الأزياء الهولندية. سرعان ما كبرت هذه الفتاة الصغيرة لتصبح الرقم الصعب في عالم الموضة، بعد أن سارت على منصات عرض أكبر مصممي الأزياء، وظهرت على أهم أغلفة المجلات في العالم. صاحبة الأرباح السنوية الخيالية، الشابة المليونيرة والجميلة الهادئة، جيجي حديد. مسلمة يزعم والدها أن نسبه يعود لآل البيت، تشارك في أعياد المسلمين وتعتز بأصولها. فلسطينية تتغنى بعروبتها وتحارب إسرائيل على حساب شهرتها العالمية. اتهمت بمعاداة السامية، ووضعت الرعاة والمجلات في مأزق كبير بسبب موقفها الداعم للقضية الفلسطينية. جانب ملائكي يحبه العرب والمسلمون في شخصية النجمة العالمية، لكنها ما تلبث أن تظهر بشكل غير لائق على أغلفة المجلات، وتخرج أمام الناس وتقبل واحدا من أحبائها الأربعة، وكان آخرها قبلة ليست كغيرها بعد أن ظهرت في صورة وهي تقبل فتاة أخرى. تصرفات غريبة ومواقف مشرفة لتصبح مع هذا التناقض من أكثر الشخصيات إثارة للجدل في العالم العربي.
ولدت جيلينا نورا حديد في لوس أنجلوس في 23 من أبريل عام 1995. والدتها هي النجمة يولاندا حديد، عارضة أزياء هولندية سابقة، ووالدها محمد حديد ولد في فلسطين في حي الناصرة عام 1948، وينحدر من سلالة ظاهر العمر، وهو حاكم عربي حكم شمال فلسطين في منتصف القرن ال18. فرت أسرة محمد حديد وهو رضيع عمره 18 شهرا إلى سوريا بسبب الاحتلال الإسرائيلي، ثم ذهبوا جميعا إلى الولايات المتحدة. لدى جيجي أخت صغرى هي العارضة الشهيرة بيلا حديد، وشقيقها الأصغر أنور، والذي يعمل أيضا في مجال الأزياء. انفصل والدا جيجي عام 2000 لتتزوج والدتها من الموسيقي الكندي ديفيد فوستر، ومن خلال هذا الزواج أصبح لجيجي 5 إخوة. تخرجت حديد من مدرسة ماليبو الثانوية بولاية كاليفورنيا عام 2013. أظهرت خلال هذه الفترة من حياتها اهتمامات كبيرة في الرياضة، وخاصة في الكرة الطائرة وركوب الخيل. انتقلت لاحقا إلى نيويورك لمتابعة الدراسات العليا، وبدأت دراسة علم النفس الإجرامي في جامعة أبحاث خاصة في منهاتن. اختارت لاحقا تعليق دراستها في عام 2013 والتركيز بشكل أكثر على حياتها المهنية في عرض الأزياء، بعد أن وقعت أول عقد احترافي لها مع IMG موديلز في نفس العام. المسيرة الفنية. بدأت مسيرة حديد المهنية مبكرا للغاية، فعندما بلغت من العمر 2 فقط اكتشفها مؤسس غاس وصديق العائلة بول مارسينو، وهي ماركة ملابس أمريكية شهيرة، واستأنفت العمل معها في عام 2011. ظهرت خلال هذه الفترة عدة مرات في البرنامج التلفزيوني الشهير The Real Housewives of Beverly Hills، وهو مسلسل تلفزيوني واقعي يركز على الحياة الشخصية والمهنية للعديد من النساء في بيفرلي هيلز، ويمكن اعتباره أهم عمل في حياتها المهنية التلفزيونية. وظهرت حديد لأول مرة في أسبوع الموضة في نيويورك في فبراير عام 2014، وفي نفس العام ظهرت جنبا إلى جنب مع باتريك شوارزينجر في حملة توم فوردز أوير، قبل أن تشارك في حملات أخرى مختلفة للأزياء والعطور. جاء ظهورها الأول على منصة عرض أزياء فيكتور سيكريت الشهيرة في ديسمبر عام 2015 بعد خوضها تجربتين فاشلتين، وحصلت على جائزة لوس أنجلوس السنوية الأولى للأزياء. في عام 2016 أصبحت سفيرة العلامة التجارية العالمية تومي هيلفيجر، وفي نفس العام نالت جائزة الأزياء البريطانية التي قدمها مجلس الأزياء البريطاني. ومن أحدث وأهم أعمال حديد ظهورها في الفيديو الموسيقي الشهير بيلوتو. أهلتها هذه المسيرة الفنية الحافلة لتكون في المركز الخامس على لائحة عارضات الأزياء الأعلى أجراً، فقد بلغ أجرها في عام 2017 9.5 مليون دولار. حديد وزين مالك. عاشت حديد علاقات عاطفية عديدة ومتخبطة، وكان أكثرها إثارة للجدل هو علاقتها مع زين مالك. لكن قبل مالك عاشت حديد عدة علاقات، كان أولها علاقة جمعتها مع نجم البوب الأسترالي كودي سيمبسون، اللذان تواعدا لمدة عامين بشكل متقطع، وانتهت العلاقة في عام 2015. في نفس العام بدأت حديد مواعدتها مع لويس هامilton، وظهر لأول مرة في موناكو جراند بريكس. بدأت الشائعات تنتشر على أن الاثنين كانا عشيقين، وفي نفس العام ربطتها الشائعات بقصة حب قصيرة مع جو جوناس. وبذات السرعة التي انتهت فيها هذه العلاقة بدأت علاقتها مع زين مالك، وأعلن عن هذه العلاقة في أول ظهور لهما على السجادة الحمراء في ميد غالا عام 2016. وترددت شائعات كثيرة حول انفصالهما مرات عدة، لتربطها الشائعات مجددا مع عارض الأزياء تايلور كاميرون، لكنهما سرعان ما انفصلا، وعادت حديد إلى زين مالك، وأحيا الطرفان علاقتهما من جديد، وأنجبا طفلة أسماها كاي. لكن علاقتهما وصفت بالمسمومة،
مما أدى بهما إلى الانفصال مرة أخرى بعد خلاف زين مالك مع والدة جيجي. وقبل فترة من الآن صدمت جيجي حديد متابعيها بصورة تجمعها مع كيندال جينر وهما يقبلان بعضهما البعض، لتثار التكهنات من جديد حول علاقة غرامية تجمعهما. لن تمحو فلسطين. على الرغم من ولادة جيجي حديد في أمريكا وتأثرها بالثقافة الغربية بشكل كبير، إلا أن جيجي لم تنسى أصولها العربية الفلسطينية، حيث لا تترك فرصة إلا وتستذكر فيها بلاد أجدادها وتدافع عن قضيتهم. ففي عام 2019 وبعد تصاعد حدة التوترات بين الفلسطينيين وجيش الاحتلال، خرجت حديد عبر بث مباشر وهي تبكي استشهاد الفلسطينيين بسبب تطور أحداث في حي الشيخ جراح، لتنشر لاحقا صورة مكتوب عليها لن تمحو فلسطين، الأمر الذي عرضها لوابل من الاتهامات بمعاداة السامية. وقبل أسابيع أعلنت كل من جيجي وبيلا حديد التبرع بأرباحهما من عروض موسم خريف 2022 لضحايا النزاع في أوكرانيا وفلسطين. هذا الإعلان وضع مجلة فوغ العالمية بموقف محرج للغاية، لأنهم قاموا بنشر خبر التبرع، لكن المجلة تلقت الكثير من الانتقادات بسبب ذكر كلمة فلسطين، وتم اتهام المجلة بتأجيج نيران معاداة السامية، لتقوم لاحقا بحذف كلمة فلسطين من المنشور. كيم كارديشيان، ملكة التعري بامتياز. أمريكية الأب ووالدتها ألمانية اسكتلندية، اسمها الحقيقي كيمبرلي نويل كارديشيان، وقد ولدت بلوس أنجلوس في 21 من أكتوبر عام 1980. منذ أن كانت في الحضانة تعرفت إلى الفنانة الأمريكية باريس هيلتون، وربطتهما صداقة قوية. ويقال أن هيلتون كان لها دور كبير في حياة كيم الفنية. كانت كيم تحلم بأن تصبح معلمة، لكنها لم تحقق حلمها، وأثناء دراستها الثانوية عملت في محل والدها الذي كان يبيع فيه اسطوانات موسيقية. ومن الأحداث البارزة في حياتها أن مايكل جاكسون أحيا عيد ميلادها 14، ولا تتوقف علاقتها بجاكسون عند هذا الحد، بل ربطتها بشقيقه علاقة حب كبيرة، وقد أعلنت أنه كان أول حبيب لها، وأنه الرجل الذي أفقدها عذريتها. قبل أن تسلط الأضواء عليها وتدخل عالم الشهرة، عملت كيم مصممة أزياء لمشاهير مثل لينسي لوهان وبراندي. وبعد أن ارتبطت حياة نجمة التلفزيون الواقع بالأضواء والشهرة، بدأ الجمهور يلاحظ تغيرات كبيرة على شكلها وجسمها، حتى باتت بسبب جمالها الذي يوصف بأنه يميل للجمال العربي، باتت أيقونة للجمال في العالم، كما أن شكل جسمها بات من مقاييس الجمال العالمية. وتظهر الصور القديمة والحديثة لكيم كيف أنها طورت كثيرا من شكلها وجسدها. امرأة تحب الحياة. كانت حياة كيم العاطفية محط اهتمام إعلامي مكثف، وقد كانت أول علاقة عاطفية لها وهي في عمر 14، بينما ربطتها بعد ذلك علاقة بشقيق مايكل جاكسون. أما أول زواج لها فكان عام 2000 حين ارتبطت بالمنتج الموسيقي دامون توماس، الزواج الذي انتهى بعد 4 سنوات، لتتابع المرأة المحبة للحياة حياتها وتقيم عدة علاقات عابرة. استمرت كذلك حتى ارتبطت عام 2010 بعلاقة غرامية مع لاعب كرة السلة المحترف كريس هينفرز، وتزوج ضمن حفل فخم عرض على شاشات التلفاز، لكنه كان زواجا قصيرا جدا، حيث طلبت كيم الطلاق بعد 72 يوما فقط من الزفاف، ما دفع الزوج لاتهامها بأن زواجها منه كان عملية احتيال. واستمرت قضية الطلاق بيد القضاء حتى عام 2013 حين أعلن الطرفان أن زواجهما انتهى بتسوية. وقبل إعلان هذه التسوية كانت المرأة التي لا تستطيع العيش من دون حب قد ارتبطت عاطفيا بمغني الراب كاني ويست، وقد تحدث عن علاقتهما التي تحولت فجأة من صداقة إلى حب، وقال إنهما اعترفا بحبهما لبعض في نفس اللحظة. وقد ولدت ابنتهما الأولى نورث عام 2013 بعد فترة قصيرة من قرار طلاقها من زواجها السابق.
وقد وطدت الطفلة علاقة الثنائي اللذين بدأا يشكلان إحدى أشهر الثنائيات عالمياً، ليعلن زواجهما بعد ذلك عام 2014. وقد أنجبت كيم بعد ذلك 3 أطفال، هم سانت ويست عام 2015 وشيكاغو ويست عام 2018 وسالم ويست عام 2019. وقد أوشكت كيم عام 2020 أن تصبح سيدة أمريكا الأولى بعد ترشح زوجها لرئاسة أمريكا خلفا لدونالد ترامب. لكن المشروع لم يكتمل تماما مثل زواجها الذي انتهى فجأة، ووقع خبر الانفصال كالصاعقة على جمهور كيم التي ظهرت منهارة على شاشة التلفاز تعلن قرارها الطلاق من كاني ويست بعد ما يقارب من 7 أعوام من الزواج، لينفصل الثنائي رسميا في 2 مارس عام 2022. نجاح منقطع النظير. بدأت كيم حياتها كعارضة أزياء ورائدة أعمال، وبعد نجاح برنامج أسرة كاردشيان دخلت كيم مجال الأعمال التجارية، فافتتحت بالشراكة مع شقيقتها متجر البوتيك داش الذي أصبح فيما بعد من أشهر المتاجر في أوروبا. وقد تعرضت كيم لعدة سرقات سواء في متجرها أو منزلها، أشهرها حادث السرقة تحت تهديد السلاح الذي تعرضت له في شقتها في باريس، وكان من أقسى التجارب التي مرت بها في حياتها التي كادت تخسرها في تلك الحادثة، إذ تنكر لصوص بزي رجال الشرطة ودخلوا منزل كيم بباريس بطريقة هوليودية، حيث قيدوها وحبسوها بالحمام، ثم سرقوا مجوهرات بقيمة 9 ملايين جنيه استرليني، إضافة إلى 3,500,000 مليون جنيه استرليني، وإضافة أيضا إلى 20 قيراط من الألماس. وقد أثرت فيها تلك الحادثة كثيرا حتى أنها باتت تخاف العاصمة الفرنسية ولم تعد تزورها لفترة طويلة بعد ذلك، وابتعدت عن الأضواء أيضا بسبب حالتها النفسية. كذلك فإن من أعمال كيم الفنية مشاركتها في فيلم محاكاة ساخرة، والعرض الفني الرقص مع النجوم، أيضا مشاركتها عام 2009 في برنامج المصارعة، كذلك شاركت في جزء من مسلسل كلوي أند لامار عام 2011. ومع نهاية عام 2021 تمكنت نجمة تلفزيون الواقع كيم كاردشيان من تخطي عقبة أمام طموحها بأن تصبح محامية، لتعلن أنها استطاعت اجتياز اختبار السنة الأولى لدراسة القانون بكاليفورنيا بعد أن فشلت في اجتيازه 3 مرات. عائلة فريدة من نوعها. كيم ليست الوحيدة من عائلة كاردشيان التي تمتلك شهرة واسعة، بل كل أفراد العائلة تقريبا من المشاهير، وتعتبر الأسرة من أكثر الأسر الفنية إثارة للجدل، إذ ترتبط بكل فرد منها قصة غريبة. كذلك فإن مواكبة أخبار هذه العائلة تعتبر الشغل الشاغل لكثيرين بسبب تاريخها المرتبط بالترفيه والتسلية من ناحية، والفضائح والأسرار الخفية من ناحية أخرى. بدأ نجم الأسرة يسطع عام 2007، العام الذي أطلقت فيه الأسرة المكونة من كورتني وكيم وكلويه، إضافة إلى والدتهن كريست وهي مديرة أعمال العائلة، وشقيقهن الوحيد روب، أيضا أختيهما غير الشقيقتين كيندل وكايلي جينر. وقد دخلت الأسرة عالم الشهرة من خلال برنامج تلفزيون الواقع Keeping Up with the Kardashians الذي بدأ عرضه عام 2007، ولم يكن يحمل أي موضوع سوى مواكبة حياة أسرة كاردشيان على مدى 14 عاما ومن خلال 20 موسما. وقد لقي البرنامج شهرة كبيرة وتفاعلا واسعا، وبفضله تحولت أسرة كاردشيان إلى ظاهرة عالمية في وقت كانت العائلة غير معروفة. وما أن دخل عام 2017 حتى بات البرنامج يعرض في 167 دولة، وكل حلقة يشاهدها أكثر من 2,000,000 متابع حول العالم. لكن وراء تلك الشهرة الواسعة تختبئ أسرار كثيرة مثيرة للجدل حول هذه العائلة، أكثرها غرابة ما يتعلق بزوج والدتها ووالد شقيقتيها بروس جينر، الذي أجرى جراحة تحويل جنسي لأنثى ليصبح اسمه كاتلين جينر. وقد تقبلت كيلي وكيندل جينر الأختين غير الشقيقتين لكيم وضع والدهما الجديد،
واحتفلا معه بصورته الجديدة بعيد الأب. كذلك لاحقت كلوي أخت كيم شائعات عن صحة انتسابها للعائلة، زاد من حدتها أن كلوي رفضت الخضوع لاختبار الأبوة، بينما أكدت والدتها أنها فعلا ليست من عائلة كارديشيان، وأنها جاءت نتيجة علاقة محرمة إثر خيانة الأم لزوجها. أيضا فإن الأم كريس اتهمت من قبل مصادر موثوقة بأنها تقف وراء نشر الفيديو الفاضح لابنتها كيم، والذي كان السبب شهرة كيم كارديشيان، كما أنها دفعت ابنتها لتأدية صور عارية لصالح مجلة بلاي بوي. أما روب كارديشيان أو روبرت وهو الابن الوحيد للعائلة، فلم يصل إلى مستوى نجاح شقيقاته، وقد عرف بعلاقاته المتعددة والتي نتج عنها ابن غير شرعي يرفض روب الاعتراف به. دينها سر نجاحها. غرائب كثيرة تتعلق بهذه الشخصية الجدلية، أكثرها لفتا للانتباه علاقتها بديانتها المسيحية، التي تؤكد دائما تعلقها الكبير بها وحرصها على أداء مناسكها، وتصرح بأن للدين في حياتها دور كبير جدا وتأثير سحري، وتعتبر نفسها من المتدينين. ووفق المتابعات فإن كيم كارديشيان كانت أكثر جرأة في إظهار مفاتنها من مادونا ومارلين مونرو الأشهر تاريخيا في هذا المجال، حتى أنها ذات مرة ظهرت وقد غطت جسمها كاملا بطلاء الأظافر فقط. ولتويتر في حياة هذه النجمة دور فعال، إذ تحصل على دخل إضافي كبير مقابل كل تغريدة تنشرها، خاصة إذا روجت من خلاله لماركة معينة. من أسرار كيم أيضا أنها كانت تتمنى الزواج من جورج كلوني الذي تعتبره فارس أحلامها. ورغم أنوثتها الطاغية فإن كيم غير بارعة أبدا في الرقص، وقد فشلت حين تقدمت للمنافسة في برنامج Dancing with the Stars. عام 2021 رفعت 7 عاملات منزليات دعوى على كيم كارديشيان بذريعة أنها لم تدفع مستحقاتهن لفترة طويلة، واتهمت العاملات كيم بالبخل وبعدم الالتزام بدفع الرواتب، وهي تهمة تطارد عائلة كارديشيان كلها وليس فقط كيم. أنجلينا جولي، أيقونة الجمال العالمية. ولدت أنجلينا جولي في لوس أنجلوس كاليفورنيا في 4 يونيو لسنة 1975، وهي ابنة الممثل جون فويوت والممثلة مارشلين برتراند. صعدت إلى النجومية في التسعينيات وبدأت في التمثيل في سن مبكرة، حيث درست في معهد مسرح ستراسبرغ لي في وقت مبكر من مراهقتها، لتلتحق بعد ذلك في جامعة نيويورك. في بدايتها لعبت دور البطولة في فيلم جيا، ثم حصلت على جائزة الأوسكار لأفضل ممثلة مساعدة في فيلم انترابتد جيرل. بعد ذلك أصبح اسم جولي أحد أكبر الأسماء في هوليوود، إذ لعبت أدوارا رئيسية في أفلام وينتد ميستر أند ميرسيس سميث. عرفت جولي برومانسيتها وتزوجت 3 مرات. عام 1995 ارتبطت بالممثل جوني لي ميلر الذي شاركها بطولة فيلم هاكرز، وتطلقا عام 1999 لترتبط بعده بالممثل الحائز على جائزة الأوسكار بيلي بوب ثورنتون، لكن زواجهما لم يستمر أكثر من 3 سنوات، ثم بدأت علاقتها الرومانسية الأشهر بالممثل براد بيت عام 2004. عاطفة أمومة طاغية. إضافة إلى رومانسيتها، امتلكت جولي حنانا وعاطفة أمومة طغت على شخصيتها، فسعت لتبني الأطفال بغض النظر عن جنسياتهم. فعام 2002 تبنت جولي ابنا من كمبوديا أطلقت عليه اسم مادوكس، وبعد 3 أعوام تبنت ابنة تسمى زهرة. بعدها بعامين تقدم براد بيت بالأوراق الرسمية لتبني طفلي جولي، وعام 2006 أنجبت أول ابنة بيولوجية لها واسمها شيلوه. وشهد عام 2007 عضوا جديدا لعائلتها، حيث تبنت طفلا آخر عمره 3 سنوات من دار أيتام فيتنامية وأسمته باكستين. ثم أنجبت جولي توأمان نوكس ليون وفيفان مارشليان، وقد بيعت حقوق صور التوأمين إلى مجلة بيبل وهلو مقابل $14 مليون.
لتكون بذلك أغلى صور المشاهير الملتقطة على الإطلاق. عام 2016 أعلن الثنائي المذهل براد بيت وأنجلينا انفصالهما، واستمرت إجراءات الطلاق حتى عام 2019، حيث أعلن القاضي عودة الثنائي للعزوبية. وبينما قال براد إن إدمان الكحول هو سبب انفصاله عن حبيبته، قالت أنجلينا إن السبب هو مشكلات يصعب تجاوزها. جعلت النساء يكشفن عن صدورهن. عام 2013 أعلنت نجمة أفلام هوليوود وسفيرة النوايا الحسنة للأمم المتحدة لشؤون اللاجئين إجرائها لعملية استئصال لثدييها، بعد أن كشف لها الأطباء أن لديها احتمالية تزيد عن 87% للإصابة بسرطان الثدي، واحتمالية أكبر للإصابة بسرطان المبيض الذي أصاب والدتها وجدتها قبلها. وبعد خضوعها للجراحة واستئصال الثديين، باتت قصتها مصدر إلهام لغيرها من الأمهات لمحاربة هذا المرض الخبيث، إذ كشفت إحصائيات آنذاك أن إعلان أنجلينا هذا بحسب دراسة أطلق عليها تسمية دراسة تأثير أنجلينا أن عدد النساء اللاتي أجرين الاختبارات الطبية ارتفع إلى 4847 مقارنة مع 1981 امرأة في الفترة نفسها عام 2012، وذلك نظرا إلى الشعبية الكبيرة لأنجلينا، المرأة القوية المتألقة التي تعد أكثر النساء في الوسط الفني شعبية. مادوكس، الفتى الذهبي. الأطفال الستة الذين تبناهما ثنائي بيت وجولي مسجلين باسمهما، ومن بين أطفالها البيولوجيين والمتبنين يعتبر مادوكس الأقرب إلى جولي. وفي الوقت نفسه تنتشر شائعات عن أن مادوكس وبيت لم يكونا على وفاق، وأن الشجارات بينهما وصلت حد الاشتباك بالأيدي أحيانا. وقد أخذت جولي حكما على بيت بعدم الاقتراب من مادوكس نهائيا، ومنذ أن بلغ مادوكس سن المراهقة سمح له بالاختيار، ولم يكن مسموحا له حتى بحضور حفل عيد الميلاد 17 لابنه عام 2017. ومادوكس وأمه كانا مقربين منذ البداية، والآن بعد طلاق والديه أصبح الاثنان أكثر تقاربا من بعضهما البعض، وتصفه والدته برجل المنزل الآن، ويقف إلى جانبها حتى في حياتها المهنية. وإلى الآن تعتبر علاقة جولي بمادوكس أحد أهم الأسرار في حياتها، درجة أنها حرمت أبنائها الخمسة من تركتها وأوصت بها كاملة لمادوكس، حيث قدرت ثروتها عام 2019 ب$116 مليون، من ضمنها شركة جولي بلاس للإنتاج الفني التي ستؤول ملكيتها لمادوكس الذي لقب بالفتى الذهبي. الصندوق الأسود لأنجلينا جولي. رغم كل ما اشتهرت به من أخلاق وإنسانية، وصلت حد وصفها بالملاك، تبزغ بين السطور فضائح قديمة عن أنجلينا المراهقة والتي تعتبر صادمة، أشهرها علاقة محرمة بينها وبين شقيقها الذي انتشرت صور لهما معا وهما يقبلان بعضهما في وضعيات غير أخلاقية. وأيضا انتشر عنها أنها أقامت علاقة مع حبيب والدتها أندرا أرتون، العلاقة التي أدت إلى انفصال جولي تماما عن أمها، رغم تسمية ابنتها تيمنا بوالدتها في فان مارشال. كما انتشرت إشاعات كثيرة بعضها نسب لأنجلينا نفسها بأنه كانت لها ميول جنسية شاذة. كما كشفت مدبرة منزل أنجلينا جولي وبراد بيت السابقة أن منزلهما كان يعج بالمشكلات على مدار اليوم، وكانت غير قادرة على التحكم بانفعالاتها، إذ إنها كانت تعاني من الغيرة الشديدة على الصعيد الشخصي، فهي تكره أن ترى براد بيت يجني المال أكثر منها، وكانت دائما تتهمه بالخيانة. وقد وصفت أجواء منزلهما بالسامة للأطفال. منذ عام 2011 بدأ اسم أنجلينا جولي يتصدر عناوين الصحف بسبب عملها الإنساني واهتمامها بالأنشطة الخيرية، حيث عينت سفيرة للنوايا الحسنة لدى مفوضية الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين، ووصل مساعداتها إلى اللاجئين في كمبوديا ودارفور والأردن وغيرها من الدول،
وعام 2005 تلقت جولي جائزة العمل الإنساني العالمية من جمعية الأمم المتحدة في الولايات المتحدة الأمريكية، وسعت دائما إلى تسليط الضوء على القضايا العالمية، وتبرعت لإنشاء المدارس والمراكز التي تهتم باللاجئين خاصة الأطفال، إذ مولت تأسيس المركز الوطني للأطفال اللاجئين والمهاجرين، والذي يركز على دعم الأطفال البعيدين عن أوطانهم. كذلك ساعدت في خطط مكافحة الإيدز والسل خاصة في أثيوبيا، كما تبرعت مؤسسة جولي بات ب2 مليون دولار للجنة الصحة العالمية، إضافة إلى جولات قامت بها بزيارة مخيمات اللاجئين في أكثر من 20 بلداً، منها سيراليون والعراق وأفغانستان والأردن وسوريا والبوسنة وغيرها. سيرة حياة تعج بالإنجازات والوقفات العظيمة لامرأة أثبتت نفسها في المجتمع كأنثى وأم وسيدة فاعلة، ولم يستطع مرض أو انفصال أو أي عقبة أن تكسرها أو تحط من عزيمتها، ولم تقدر مشكلة الوقوف في وجه تقدمها. وآخر تلك المشكلات دعوى قضائية رفعها براد بيت على طليقته مؤخرا بسبب بيعها حصتها في مزرعة مشتركة لهما لرجل أعمال روسي، حيث ادعى براد أنهما اتفقا ألا يبيع أحدهما حصته إلا بموافقة الآخر، وما تزال هذه القضية بيد القضاء. هكذا دخلت هؤلاء النساء عالم الشهرة من أبواب واسعة، فهل تظن أنهن يستحقن ما وصلن إليه؟ أم أن الحظ لعب دورا كبيرا في حياتهن؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.